اختبار طبي يحسم موقف امام عاشور من دخول قائمة مباراة بيراميدز. يخضع امام عاشور لاعب وسط الاهلي لاختبار طبي جديد خلال الساعات القادمة من اجل تحديد موقفه النهائي من دخول قائمة مباراة فريقه امام بيراميدز القادمة او استمرار غيابه عن تلك المواجهة حال تأكد عدم جاهزيته الطبية والفنية بشكل كامل للمشاركة في تلك المباراة. وامام عاشور يرغب في لعب مباراة بيراميدز ويرغب في الانضمام للمنتخب الوطني. وطبيب الاهلي يتصدى لرغبة امام عاشور في التواجد في مباراة بيراميدز القادمة ويؤكد للاعب انه يقدر رغبته في مساعدة الفريق في هذه الفترة، لكنه يفضل ان ينتظر قليلا ويمنح نفسه الفرصة للتعافي بشكل اكبر حتى لا يحدث اي انتكاسة جديدة. وغاب امام عاشور عن الاهلي منذ بداية الموسم الجاري بسبب الاصابة بكسر في عظمة الترقوة واجراء عملية جراحية وغيابه لاكثر من شهرين، رغم ان اللاعب شارك في التدريبات الجماعية لفريقه بشكل كامل، الى انه تم استبعاده من مباراة غزل المحلة الماضية، وقد يستمر استبعاده من قائمة الاهلي في مباراة بيراميدز القادمة، وقد تكون بدايته مع الاهلي بعد نهاية التوقف الدولي في اول سبتمبر المقبل. ما تنساش